الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه، أما بعد، فهذه قصيدة بعنوان الانتصار لدين الله من العباهلة الأشرار. الله أكبر في شعري سأنتصر للدين ممن بخير الأنبياء سخروا. قوم زنادقة سبوا أئمتنا وفي الصحابة فحش القول قد نشروا، ومجدوا الوعل واعتزوا بعبهلة الله يلعنه ما جاءنا المطر. ومجدوا الوعل واعتزوا بعبهلة الله يلعنه ما جاءنا المطر. يا من بعبهلة والوعل محتفلا، يا من بعبهلة والوعل محتفلا، اعلم بأنك تسعى سعي من خسروا. لا عز إلا بدين الله دون مرى، وباتباع كتاب الله يفتخر. فالكاذب الأسود العنسي ممتهن، وفاسق كافر بالله محتقر. والوعل صنف من الأغنام ليس له، والوعل صنف من الأغنام ليس له فضل ولا شرف. يا قومنا ادكروا قولوا لمانع والأقفال حسبكم، هذا الهراء أفيقوا قوم واعتبروا. يا مانع السافل المنحط من كثرت، يا مانع السافل المنحط من كثرت منك الأكاذيب بالإسلام تستتر. تسب صهر رسول الله منتشيا بذكر عبهلة يا أيها القذر. وإن ذكرت رسول الله تذكره بصيغة النقص، هذا نهج من كفروا. يا أهل مأرب، يا أهل مأرب، يا أهل الوفاء بها، يا ابن العرادة، يا سلطان، يا بشر، ألم تغاروا على الإسلام من رجل يسب أعلامه فيكم ويحتقر؟ ألم تغاروا على الإسلام من رجل يسب أعلامه فيكم ويحتقر؟